بزاف البنات كيلقاو هاد المشكلة ملي كيسالي ليهم الخيط وكيدفنوه في الثوب، كتبدل ليهم يعني الدقة اللي في الثوب. نشارك معكم هاد الفكرة. انا خدامه دابا في هاد الموديل، انا غادي نوريكم الدقات كيفاش كيجيو، الفكرة ديال هاد الخيط كيفاش تخدموا عليه. هانتوما ملي كتكونوا راجعين كتضربوا هاد الغرزه وكتخليو هاد الغرزه ما كتضربوهاش، كتجيو مباشرة كتدفنوا الخيط هذا. منها الخيط ما كيرجعش يطلع لكم، منها ما كتتبدلش لكم هاد الدقة ديال الثوب. هانتوما الدقات، هانتوما من البداية ما يحتاجوا كاع للدرس. المهم انا غادي صافي. كتاخذوا الخيط كتركبوه في هاد الغريزة اللي كنتو خليتو، كتثبتوا فيها الخيط ديالكم، ما كتجيش باينة، وفي نفس الوقت يعني الدقة ديال الثوب ما كتبدلش ليكم. جربوا الطريقة وبارطاجيو الفيديو باش كاع البنات يستافدوا، بالاخص يعني اعتمدوا عليها ملي تكون عندكم الحصيرة، عندها حصيره ولا الكليانه ملي ما كتبغيش لكم يعني الداس في الجناب، ومن هنا تقاد لكم الضربة في الثوب. بارطاجيو الفيديو باش كلشي يستافد، وما تنسوناش من قليباتكم البنات.